يا شباب فيديو للربع مليون، هذا فيديو مليون. انتم بفضلكم صرنا وصلنا ل 250 الف، بفضلكم وصلنا، خليتونا اليوم نحتفل بالربع مليون من ارباح الصفحة باغلى منتجع بالعالم. هذا المحل اللي انا فيه انتم وصلتوني، يسلموا كثير، وان شاء الله عقبال نص ربع مليون. رو رو. تعال بورد، تعال بورد يا حباب. حمام الهنا يا شباب. شكرا لكل حدا عم يتابعنا وعم يحط like وعم يحكي حكي سلبي وحكي ايجابي، وشكرا لكم. ما بعرف، هذا الشعور كثير غريب انه وصلنا لهذا الرقم، بس كله بفضلكم، ولولاكم ما كان صار هيك. شكرا كثير كثير. تمام. ايه بس شغله، هاي المي عبيناها من مي البحر، بس قرب قرب. نحن اسفين اذا هذا المنظر زعج حدا، بس بنعرف العالم ما كثير عندهم معاناة بالمي، بس هي مية بحر عبيناها، فبعتذر من اي حدا اذا حدا انزعج من هالشغلة. سلام. تنظيف الموقع مثل الجمهور الياباني، بس خلصوا شغل بنظفوا الموقع. صحة صحة، أنا عمري على قلبه يا كبير. أنا عمري. ناكل عين. أنا عمري بقى. شايل اللوزات وأبو ياسر. مفترس. نزل العالم على البرندات. شكلك ما بتحب أنا ما بحب الحلو نهائيا. أخو صار كل العالم على البرندات حبيبي. وين؟ نزل العالم على البرندات بسرعة نهرب. يلا.